السلام عليكم المشاهدين العزاز، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وخاصكم بشي خير. جايكم ان شاء الله واحد البلاص بسيط وسهل بغيت توجدوه، وان شاء الله شوية خضرة مفوره شي زوينة، وهادشي اللي كاين شطيده شي الفريت. المهم انا بغيت نصور لكم نسيت ما صورتهاش. المهم تا بديت كناكل عاد دخلنا في التفصيل عاد تفكرت. المهم هانتوما غير شوية الخضرة عندي نخيزو، عندي كريعه خضراء او courgette، ما غاديش ندير مطيشه، عندي اللفت، الانواع ديال اللفت كلهم، شوية les choux، شوية كرعه حمراء، بصيله. هادشي اللي كاين، هادشي اللي غندير. المهم ما تنسونيش من like ومن abonner تعليق زوين، الله يحفظكم. بعد ما نقيت ديك الخضرة زدت شوية البطاطا، هنا عندي اللفت و les choux والقرعه، اللفت والخيزو و les choux درتو هو الاول. عاد ندير بطاطا من فوق، داكشي صغيور غير يطيب، يعني اللفت صغير وكلشي ديك الخضرة صغيرة، واحد طريف ديال القرعة. دابا نقطع البصله من فوق. المهم هاد الخضيره بقات ليا من الكسكسو، غادي ان شاء الله نديرها هكا بالشكل. زدت عليها غير بطاطا، البصله نقطعها كشرائح هكا كتجي زوينة، جات واعرة ولذيذه بزاف، متشبعوش من المذاق ديالها. شوية الملح صافي، شوية ديال الملح صافي. ندير شوية الزيت من الفوق هكا. كتجي لذيذة بزاف الخضرة هكا بالشكل. نزيد شوية الثوم من الفوق حتى هي. غنزيد واحد العويده ديال القزبر ومعدنوس عندي، عويدات ديال القزبر ومعدنوس صافي. غنغطيهم ونديرها تفور صافي. انا درتها تفور. المهم درت البرمة عندي ديال التفوار صافي. هنايا عندي بعد ما تفور ديك الخضرة تفورات صافي، درتها في الكميله، زدت عليها شوية القزبر ومعدنوس. يعني بعد ما طابت الخضرة هنا وجدت واحد الشليضه، زدت قزبر ومعدنوس، زدت قزبر يابس، شوية القزبر، شوية الكمون صافي. الخضرة طايبه تفورات زعما صافي. حيدت دوك العويدات ديال القزبر، حيدتهم والمعدنوس صافي. شرملتو هكا، درت معاهم شوية قزبر ومعدنوس، شوية الكمون، شوية القزبر يابس، مليحة درتها معاه فين بغيت تسلق صافي. بغيت نزيد شوية الحامض، شوية الخل نزيدو، نزيدو بلاش اولا الحامض. زدت معاه شوية الحار حتى هو صافي. كتجي خضرة مشرمله زوينة لذيذة، يمكن ترافقها مع اللحم مشوي ولا مع الدجاج ولا مع اي حاجة، كتجي زوينة. حتى شوية الحارة حتى هي، غندير شوية الحامض. المهم باش نبغي نقدمو نقادو، واخا راني قديتو نسيت مصورتوش حتى باش كناكل عاد تفكرت، ضربناه في تكملناه. صافي. مهم غادي ندير واحد شوية فوق البوطه وغادي نرجع معكم. المهم راك تقاديتو داكشي، ولكن نسيت حتى بديت كناكل تفكرت ما صورت، ما زعما ما عاودتش صورت معكم. المهم درت شوية البطاطا فريت، شوية ديال البنت، درت شوية شلاضه والخضره هكا كتجي زوينة مصوتيه صافي. دابا غندوز معكم الوصفة الثانية ديال ال glace. كيجي رائع زوين. المهم ال glace كلشي هادشي، عندي الحليب، نص طرف الحليب، وعندي هاد الكريمة، انا غنوريكم السمية ديالها، كريمة والماء هذوك ديال الماء. هذه هي الكريمة اللي درت صيب ال glace، شفتوها؟ يعني كلشي هادشي دخلته الثلاجة، نص طرف الحليب وهذوك ديال الماكينة حتى هما باردين مثلجين، وهذاك سميتو الكريمة، كلشي دخلته الثلاجة برد باش تطلع لكم الكريمة مزوينة ودغيا، يعني خصها تبرد تكون باردة. المهم ديك ال paquet ديال الكريمة درتها كلها في نص طرف الحليب صافي، وغادي نطلعها هكا. وعندي الشكلاط ديال كوبيل اللي كنديروه مع الحليب. المهم غادي نزيدو، انا كنوريكم هذوك، يعني قلت لكم راه ديك البواطه ديال الكريمة خويتها كلها، نص كله صافي، نص كله. المهم راه كان عندي التليفون ما مشارجيش مزيان، كيطفى ليا بعض المرات، كيطفى ليا الضو. دابا غادي نزيد كوبيل، هانتوما راه كنزيد، عندي باكية، يمكن لكم ديروا غير بيضة، ولكن انايا بغيت ندير معها الشكلاط، درت مع داك الشكلاط ديال الكوبيل، جا زوين، طاح واحد المذاق واعر. شو راه كيطفى ليا التليفون ما كنتش مشاريه. دانون حتى هو كديرها في جامد، يعني جمد. عندي هاد الطاوه فاش كنصيب صغيرة. المهم دانون حتى هو راه دخلت جمد، درتي عادي مسوس، دانون طبيعي، يمكن لكم ديروا بالنكهه اللي بغيتو. المهم عاودت هاد التبصيل مع ديك الطاوه صغيرة. المهم غنعاود نقص فيها الطاوه، هذه الطاولة ندير نحط فيها، غنعاود نجيب واحد الطاوه نبقى نهز نطلعو فيها لانه كيبقى يطلع صافي. دابا راني زيدت شوية خويت في الطاوه وزدت عليه الشكلاطه، درت فيه الشكلاط بزاف، يعني بنتي بغات فيه الشكلاط بزاف. يعني paquet ديال الكوبيل درتها كلها، paquet ديال الكوبيل اللي كنديرو مع الحليب، هذيك ال paquet درت النص درتو مع هادي، والنص درتو مع وشوية درتو مع ديك الاخرى زدت. المهم كنوريكم الطريقة كيفاش تطلعوا سميتو هذا الكريمة اللي ما تعرفش، يعني راه كتجي ساهله، غير هي خصك تثلج كلشي برد، كلشي برد، كلشي يكون بارد. رانا اش كندير، ملي مرة كنهزها كندخلها للثلاجه حتى كتبرد شوية، وعاد كنخرجها نبقى نطلعها. دابا صافي راني درتها في الثلاجة، بيتها الليلة كاملة صافي. دابا درت النص هنا، هذاك اللي كان في الطاوه صغيرة درته هنا، والاخر خويته في الاخرين، خليته ليلة كاملة. وهذا هو الشكل ديالو كيفاش كيجي، نتوما كيجي واعر، كيجي واعر واعر خطير. المهم درت فيه دانون واحد، نص لتر الحليب والسكر، درت السكر يعني درت تقريبا كاس ديال السكر ديال العنبه مع الشكلاط حلو، ما بغيتش ندير كثر، الشكلاط ديال كوبي الحلو ما بغيتش نزيد السكر انايا، يعني درت كاس ديال العنبه وصافي، درت كاس ديال العنبه والشكلاط حلو. صافي دابا الشكل ديالو راه كيجي بهاد الطريقة، كيجي رائع وكيجي بزاف، يعني فيما بغيتو كتجبدوه من الثلاجة، ما حسيتو براسكم محتاجين شي حاجة باردة كتهزو كتحطوها هكا في زليفات ولا في شي كويسات ولا اي حاجة وكتاكلوا، والاخر كتعاود ترجعوه في الطاوه، ترجعوه في الثلاجة، كيجي زوين منعش رائع، كيجي دابا في هاد الصهد كيجي زوين. وليت لكم باش تزيدوا مع اللوز ولا تزيدوا مع الزبيب ولا اي حاجة. المهم انا درت معايا الشكلاط وصافي، خليته هكا عادي طبيعي. صافي دابا نرجعو عاوتاني فيما بغيتو، نبقى نهز ناخذ منه عاوتاني، كيجي زوين ولذيذ واعر منعش. نتوما الطاوه ديالو يا سلام يا سلام. واعر المذاق ديالو جا زوين مع داك الشكلاط كوبيل، عطاه واحد المذاق زوين. والمهم راه يعني فيه القوام، وبصحه وراحة. شكرا لكم، الله يحفظكم يطول عمركم. ما تنسوناش من like ومن abonner وتعليق زوينين، بارطاجيو مع الحباب ديالكم الى عجبكم الفيديو، وفضلا ليس امرا. شكرا لكم، الى فيديو لاحق ان شاء الله يا ربي.